السلام حبيبات تاوعي. اليوم الفيديو تاع اليوم راح يكون شوية مختلف، راكم تشوفوا الحلوه. كما قلت لكم الفيديو تاع اليوم راح يكون شوية مختلف، راح ندخلوا في ال commerce شويه. Bon، عندنا هنا كمية من les bonbons ولا الحلوة ولا كل واحد كيفاش يقولها، يعني راهي حلويات سوقيه ماهيش مصنوعة في المنزل ولا راهي حلويات سوقيه. واش راح ندير بها انا هديه؟ ما عندي الزوج تاعي ولا الميسيو تاعي اللي ربي يخليه لي، ربي يحفظه لي، يخليه تاج فوق راسي. كما كنت قلت لكم باللي عنده حانوت، يبيع في الحانوت، تسمى راح يخدم يبيع تراس كما يقولوا. دوكا قريب اليناير كما نقولوا حنايا او قريب العام، وانا proposé ت عليه فكره، قلت له علاه ما ديرش تبيقات هكا صغار، ديرهم شغل décor، comme انا مختصة في الديكورات، قلت ديرهم ديكور وتبيعهم هكا كفنيقات directe. كاين اللي يحب يدي مهيبة لو خاطب، parce que حنا ندو المهيبات في يناير، يحب يدي المهيبه لمرتو ولا يحب يهديها لمرتو، ماشي حتى تكون ما مخطوبه، حتى مرتو مزوج بها يحب يهديها لها ولا يعني تستعمليهم. قلت نعطيكم فكرة بالك تنال الاعجاب تاعكم. وهاي لك الانواع الشيكولا اللي حنستعملوها. شوفوا عندنا هاد الشيكولا فيها الداخل واحد الحبيبات بيوضه الداخل، هاوليك جاب لي نوعين، هاد النوع وهذا، وهذه شغ des tablettes صغار. هامليك هنا عندنا الجوزية، ها هيك عندنا هاد الحلوة على الذوق، فيها الذوق الكراميل داخل، بنينه هايلة، عجبتني بزاف هديه. وعندنا هاد الشيكولا ها هيك، هذا صنع جزائري مصنوعة هنايا. وعندنا تاني هنا les dragées على كامل الانواع هاهم. Bon، يدي عقمتهم مليحة مقيقيين، ماشي تقولوا لي بلي مسيتي هكذا، راهم يعني عقمتهم انا، النظافة ما تلعبوليش كاع عليها، يدي راهم عقمين bien. عندنا هاد les dragées، عندنا هاد les dragées راهي كيما نقولوا صنع جزائري. وعندنا هذه تاع les boîtes، هذه تاع les boîtes كيما كنتو تشوفوا معانا، ها هيك هذه تاع l'importation، فيها الداخل مخدومة بالشيكولا كامل، جاب لي زوج انواع. وعندنا هذه حلوة تانيك. عندنا هاد الجوز هذا تاع الخارج. وعندنا هاد الكاوكاو ولا الفول السوداني ولا كل واحد واش حيقول له. وعندنا هذه، قلت لكم نقلشوهم شوية، ماشي غير الحلوة تاع الجزائر، نديروا شوية حلوة تاع خارج وحلوه تاع الجزائر. عندنا هاد الشيكولا دافيدول والسمعه. وعندنا الكيت كات، ها هيك كيت كات. وكاين هذه شوكولا تانيك normal داخل عادي. الجوز تاع بلادنا made in Algeria، تحيا الجزائر. وعندنا هاد ال nougat تاع الكاوكاو. عندنا هاد عفوا، عندنا هاد الحلقومه مخدومة فيها نوعين، فيها المارشميلو والحرقومه، وعندنا الحرقومه في ال simple ها هيك. وعندنا هذه على شكل بنيون vanille choco. عندنا هاد ال nougat تانيك هاي ليك. وعندنا الحلقومه هادية. وتانيك الفشه حنديرلو كامل هاد العفيسات اللي راكم تشوفوا فيهم، هاد لي فنيقات هاهم، هاهم يجوا بلونغوزا الداخل، يجوا بلونغوزا هاهم. هادو شراهم قال لي شريتهم 30 mille، j'espère 30 mille الوحده. ها هيك منها ندير له ديكور للطابله ومنها يبيعها directe هكا، كاين اللي يدو الحلوة يصيبوها واجدة directe. Donc شرا لي من هادوما كيما قلت لكم، هامليك بلونغوزا. دوك نوري لكم كيفاه نديرو. الاولى اللي حنديرها نجيب الميزان تاعي هو الاول، puisque حنوزن له باش يعرف شحال le prix، شحال يبيعها. لازم ندير له ميزان ماشي نحط برك هكاك. دوك نحكم كامل حلوة شوية شوية، نوزن له واحد 2 كيلو هكاك من حلوة كاع، ومن بعد ديك انا نديكوريها. كيما كنت قلت لكم الحلوة واش حندير، حنوزن puisque ال monsieur طلب مني قال لك وزني. Bien sûr كنت وزنت هادية شحال وزنت، سما ماشي. مش حنكلخو ولا قال لك من غشنا فليس منا. يبقى حنا نخافوا ربي ونخافوا دعاوي تاع الشر. يبقى هذه قلت لكم وزنتها، هادوكاتيك نعمر برك. واش راح نديرو؟ راح نحط من كل نوع شوية شويه. انا حنحط ونشوف en même temps الميزان. حنزيدو نجيبو ال dragées. انا الهدف تاعي الوحيد ماشي في التعمار، طريقه الديكور تاع l'emballage الاخراني كيفاش حديكوريها. درك راني كملت عمرتها. هذا هو الحق تاع الميزان اللي طلبوا مني الزوج تاعي. درك ن débarrasser هاد الطابله اللي من الحلوة اللي بقات لي، ومن بعد تيك نعاود نولي لكم نوريكم طريقه التزيين الاخر. بعد ما كنت قلت لكم ن débarrasser la table تاعنا، كنت عمرتها، راح نحي لها هاد الخيط تاعها هذا، ما نهبطو لهنا باش نربطها له تسقمي بيا هنا الفوقه. وكنت كان جاب لي عفوا من الحانوت، جاب لي هاد الحاشية هذيك، حديري لها هكا فيها هاد الخيط في الوسط، حتجبديها حدير لك شكل ورده. هذه راهي دير وقيله 8000 الوحدة، راح نديروها لهنا. donc انا كي راهي محسوب البيع تاعها راهو سوقي، يعني ما درتلهاش ما دخلتلهاش دونتيل وعقاش وكاع، بصح انتي تقدري تدخلي لها ها هيك بهاد الطريقة. نزيدو لها وحده، ومن بعد تيك نجيبو المقص. هكذا نكورو الجانبين للزوج هكذا بهاد الطريقة. وجبت الحاشية تاع لونغوزا، راح ندخلها هنا في هاد الحفاري اللي هنا، راح نقيس هكذا. خليتها شوية طويلة وقطعت. هكذا حندخلها هكا، ندخل من الجهة ونخرج من الجهة هكذا بهاد الطريقة، ندور كامل على السلة. هكذا هكذا ندور عليها كامل. من بعد تيك نربط لها هنا، نديرها nœud صغيور هكذا هكذا باش تمد الديكور للطابله اللي حيصطالي فيها، تمدلو ديكور باش la table تاعو، و en même temps يستافدوا بها الناس يشرو منها هكذا. ونجو هنا نقطعوها هكايا بهاد الطريقة. وانتي تانيك خدمي عندك، الا عندك راجلك يخدم هاد في هاد ال domaine، proposer عليه خوك، ولا كنتي صغيرة وكان الاب تاعك تانيك عنده هكذا، تانيك proposer عليه وخدمي له ها بهاد الطريقة. وحندير لكم كاش نهار اللي تديها للعروس تكون sophistiquée bien. هذه comme راهي سوقيه درتها بهاد الطريقة، ما حبيتش نكثر عليها بزاف puisque راهي سوقيه. هايك عملت في البيضة، ها هيك في الابيض عفوا، ودرت له في ال rose، ها هيك هايك ال rose ثاني درت لها الحاشية بهاد الطريقة. هاي ليك كيفاش خرجوا معنا. هاهم فنيقات، الله الله عليهم. ومازال تزيدوا تشوفوا ديكور مع سالي، مازال صبروا برك عليا البنات، ما تقلقوش برك. على بالي بلي راكم مقلقين. لا غالب، والله غير كان ندير لكم فيديو على الدار كيف راهي، ما عندي ما نقول لكم، راني مع وحده حرحيره، نتاسف برك منكم. هذا ما كان، يعني راني نحط لكم هكا وصفات وعفايس هكا خفاف باش ما تقعدوش تسناو بزاف. بصح الخياطة ما خليتهاش، نعاود نولي ليها، غير نفري صوالحي ونفري شغالاتي، ما كاش مشكل. ما عليكم غير اللايك حبيباتي والدعم في القناه، وما تنساوش تبارطاجيو القناة مع ناسكم وحبابكم باش الاسرة تاعنا تكبر والعائلة تاعنا تكبر، وربي يدوم الفرح على جميع الامة المسلمة يا رب، وربي يبارك فيكم. وتوحشتكم بزاف بزاف البنات، ونحبكم والله راكم عزاز على قلبي. يعني ما عنديش، انا عندي اخت وحده برك، عندي اخت وحده برك. احنا في دارنا اربع اولاد وزوج بنات، عندي غير انا واختي. بصح نتوما تاني راكم خياتي، راكم خياتي، يعني راني عندي 60,000 اخت. ربي يخليكم ليا وربي يطولكم في عمركم ان شاء الله، وربي يفرحكم بواش راكم متمنيين. نحب نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه والى اللقاء. ما تنسيش l'abonner حبيبتي اللي دخلتي جديده، اللي راكي شتي الفيديو المرة الاولى، ما تنسيش abonner، واللي جداد نقول لكم مرحبا بكم، و bisou bisou كبير كبير والسلام.